سلام عميراتي. Bon، تفاولوا هذا القفطان اللي لبستوه في المولود، عجبكم بزاف ولقيت بزاف بزاف les messages لحقوني: مالك منين شريتيه؟ مالك منين شريتيه؟ Alors انا رحت عند بوتيك ياسين جاي في قليعه، ومرحبا بكم عند بوتيك. نبدا نوريكم في les caftans اللي عنده. انا لبست لكم شوية شويه، d'accord؟ Bon، هاد القفطان انا عجبني بالبزاف. Imaginez البنات، كان يدير 4 ملايين و800 ودوكا راهو يدير 3 ملايين و600. شحال شباب، même خياطتو، اللبسه تاعو تواتي، فيه les couleurs البنات. صلاة وسلام عليك رسول الله الحبيبة، نعمة رسول الله، والصلاة والسلام عليك رسول الله الحبيبة، نعمة. نروح لكم القفطان deuxième. Bon، شوفوا هذا بزاف شباب، جاي royal، هايل هايل بزاف، même فيه. هيا قولوا لي البنات، هذا شحال؟ يا 3 ملايين و600. البسي وعاودي، 3 ملايين و600. سمحوا لي ما قدرتش نصورهم لكم وانا واقفه، شوف صورت لكم غير شوية من تحت، هاكو على بالكم parce que ال caftan شوية مزير من اللور. تحسون نخاف نسيبكم يطلقني. نروح لكم هذا القفطان اللي عجبني عجبني اللي عجبني عجبني بزاف بزاف بزاف، صراحة تاع وقته، جاي قضيفه، tissu ديالو حرير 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 بالبزاف، و même على بالي راح يساعدكم في السومه. كان يدير 2 ملايين و200 ولا يدير 1,450,000. نزيد نوري لكم هذا الموديل تاني. نضربت على الاصفر، سمحوا لي، نحب هاد la couleur بزاف. هذا عجبني ملكي، تصدرت به، ما حبيتش نحيه من لحمي. هذا البنات كان يدير 4 ملايين و400 ودوكا عميراتي ترفدوه ب 3 ملايين و600. بزاف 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 شباب. ايا بصحتكم وتبعوا معايا.